شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويلزم شراء ماء وحبل ودلو بثمن مثل أو زائد يسيرا فاضل عن حاجته، واستعارة الحبل والدلو، وقبول الماء قرضا وهبة، وقبول ثمنه قرضا إذا كان له وفاء، ويجب بذله لعطشان ولو نجسا. ذكر هنا رحمه الله مواضع أو أمورا تلزم لتحصيل الماء، وهي داخلة في القاعدة المشهورة: ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. قال: ويلزم شراء ماء وحبل ودلو بثمن مثل أو زائد يسيرا فاضل عن حاجته، فقيده أن يكون بثمن المثل أو مع زيادة يسيرة، وأن يكون فاضلا عن حاجته. قال: واستعارة الحبل والدلو، يقول لأن المنة فيها يسيرة، وبعضهم قيدها قال بقيد الاستعارة في مثل هذه جائزة إذا علم أنه ليس فيها منة. وقبول الماء قرضا وهبة، وقبول ثمنه قرضا إذا كان له وفاء. يقول الماء يجوز له أن يقبله من غيره، ويفهم من قوله قبول الماء قرضا أنه لا يبادر يطلبه، إنما لو عرض عليه الماء بيعا أو هبة فيقبله. ولما جاء إلى ثمن الماء قال: وقبول ثمنه قرضا إذا كان له وفاء، وسكت عن قبول الثمن هبة. يعني في الماء قال يجوز له أن يقبل الماء على سبيل القرض أو على سبيل الهبة، لكن الثمن يقبله إذا كان على سبيل القرض دون ما إذا كان على سبيل الهبة. قال: وقبول الماء قرضا وهبة، وذكرنا أنه يفهم من هذا أنه لا يبادر فيقول بعني أو هبني أو نحوه من الألفاظ. ولماذا فرقوا بين قبول الماء فأجازوه هبة ومنعوه في قبول الثمن؟ أيوة، المنة. نعم، المسألة كلها بدأها على المنة هذه. فقالوا أن الماء درجة العادة أن لا يحصل فيه منة، بخلاف المال يصير فيه امتنان. نعم. ويجب بذله لعطشان ولو نجسا. هذه مسألة: لو كان عنده ماء وجاء شخص عطشان واحتاج إلى هذا الماء، ولو كان هذا الماء نجس، طبعا يجوز استعماله إذا كان نجسا في حال الضرورة، فيجب عليه أن يبذله للعطشان وأن يلجأ هو إلى التيمم. ويجب بذله لعطشان ولو نجسا في حال الضرورة. قالوا: ويعدل إلى التيمم. وهل هذا الذي يأخذه هبة ولا بثمنه الذي بذل له؟ مطلق كلام المصنف أنه يكون هبة، ولكن في شرح المنتهى قال بالثمن. في شرح منتهى الإرادات يعني يثبت ثمنه في ذمته، في ذمة الآخذ. ومن وجد ماء يكفي بعض طهره من حدث أكبر أو أصغر تيمم بعد استعماله ولا يتيمم قبله، ولو كان على بدنه نجاسة وهو محدث غسل النجاسة وتيمم للحدث بعد غسلها، وكذلك لو كانت النجاسة في ثوبه. قالوا: من وجد ماء يكفي بعض طهره من حدث أكبر أو أصغر تيمم بعد استعماله ولا يتيمم قبله. يعني يقول عنده ماء لكنه لا يكفيه للطهارة الكاملة، فهل نقول اترك الماء واذهب مباشرة إلى التيمم؟ يقول لا، نقول استعمل هذا الماء ثم اذهب إلى التيمم. قال: تيمم بعد استعماله ولا يتيمم قبله. يعني ما نقول تيمم ثم استعمل هذا الماء، وإنما يستعمل ما يمكن استعماله منه ثم يتيمم. طبعا هذا مرده إلى قاعدة ذكرها ابن رجب رحمه الله في قواعده: من قدر على بعض العبادة وعجز عن باقيها، هل يلزمه الإتيان بما قدر عليه منها؟ ثم قسمها على 4 أقسام، وذكر هذه الصورة في القسم الرابع، وذكر فيها روايتين معتمد المذهب. طبعا هو لا يشير عادة إلى معتمد المذهب، لكنه يشير إلى ما يصحح
تعرفون التصحيح قبل ابن رجب رحمه الله، التصحيح قبله إذا اتفق عليه ابن تيمية والموفق بن قدامة اعتبروه هو المذهب، قالوا ما وافق فيه ابن تيمية بن قدامة في المغني أو في غيره من كتبه فهو المذهب. لماذا قال لا يتيمم قبله؟ أيوة، حتى يتحقق أنه عاجز عن استعمال الماء. نعم. قال ولو كان على بدنه نجاسة وهو محدث غسل النجاسة وتيمم للحدث بعد غسلها، وهذا بناء على قول المذهب في أن التيمم يكون للنجاسة على البدن، وهم المفردات، يعني لم يوافقهم غيرهم من الفقهاء المذاهب الأخرى، إنما هذا يعني التيمم لأجل النجاسة على البدن هم مفردات الحنابلة. يقول إذا كانت النجاسة على البدن وهو محدث يغسل النجاسة ويتيمم للحدث بعد غسلها، لأنه مأمور بإزالة النجاسة، وإزالتها لا تكون إلا بالماء، فيستعمل هذا الماء في إزالتها، وإذا انتهى بعد ذلك يذهب إلى التيمم. قال وكذلك لو كانت النجاسة في ثوبه، فيغسل النجاسة ثم يتيمم، فيغسل النجاسة ثم يتيمم، لأن المقصود هنا بالماء هو غسل النجاسة سواء كانت في البدن أو في الثوب أو في البقعة. ويقول ابن موفق رحمه الله اتفق عليها أحمد وسفيان، يقصد الإمام أحمد بن حنبل وسفيان رحمه الله، أظن الثوري صح؟ وقالوا لأن التيمم للحدث ثابت بالنص والإجماع، والتيمم للنجاسة مختلف فيها. تفضل. في مثل الصورة هذه لا، هو لأنه معتمد التيمم أصلا. لا هم يبغون يتخلص من المويه حتى يقولون يصدق عليه أنه عادم الماء. ومن جرح وتضرر بغسل الجرح أو مسحه بالماء تيمم له، ولما يتضرر بغسله مما قرب منه وغسل الباقي، فإن لم يتضرر بمسحه وجب وأجزاء. وإذا كان جرحه ببعض أعضاء وضوئه لزمه إذا توضأ مراعاة الترتيب فيتيمم له عند غسله لو كان صحيحا، ومراعاة الموالاة فيعيد غسل الصحيح عند كل تيمم، بخلاف غسل الجنابة فلا ترتيب فيه ولا موالاة. ذكر هنا مسألة طهارة من به جرح، قال ومن جرح وتضرر بغسل الجرح أو مسحه بالماء تيمم له، ولما يتضرر بغسله مما قرب منه وغسل الباقي، فإن لم يتضرر بمسحه وجب وأجزاء. يعني هذه الصورة لها 3 حالات: ألا يتضرر، لديه جرح لكنه لا يتضرر بالغسل، فالواجب أن يغسل. ثانيا يكون لديه جرح يتضرر بغسله ولكنه لا يتضرر بالمسح فيمسح. الصورة الثالثة أن يتضرر بالغسل والمسح، فهذه اللي ذكرها هنا. قال وتضرر بغسل الجرح أو مسحه بالماء، يعني هو يتضرر في الحالتين. مفهوم الكلام هذا أن إذا لم يكن يتضرر بالغسل غسل، وإذا لم يكن يتضرر بالمسح مسح. فإذا تضرر بالغسل والمسح تيمم له لماذا؟ أيوة، ولما يتضرر بغسله مما قرب منه وغسل الباقي. تفضل. يتيمم له لما يتضرر بغسله، هل صوت التيمم هنا على الوجه والكفين أم على العضو؟ لا على الوجه والكفين، يعني يعيدها مرتين. نعم، وسيذكرها الآن أنه يراعي الترتيب، سيذكرها بعد قليل. قالوا مثل جرح يتضرر بغسله ومسحه، فهنا يتيمم له ولما يتضرر بغسله مما قرب منه، كذلك يلحق به ويغسل الباقي، لأنهم يقولون الله جل وعلا يقول فاتقوا الله ما استطعتم، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. فإذا كان يستطيع شيء فنلزمه بما يستطيع ثم نرخص له فيما لا يستطيع. قال وإن كان جرحه ببعض أعضاء وضوئه، اللي هي المسألة اللي سألت عنها يا شيخ، لزمه إذا توضأ مراعاة الترتيب فيتيمم له عند غسله لو كان صحيحا، ومراعاة الموالاة فيعيد غسل الصحيح عند كل تيمم. يقول إذا كان الجرح الذي فيه هو في بعض أعضاء الوضوء، مثل لو كان الجرح نقول في قدمه، فقالوا يبدأ بغسل الوجه والمضمضة والاستنشاق
ثم يغسل اليدين ثم يمسح الرأس. فإذا وصل إلى موضع الجرح في رجله اليمنى تيمم، ثم يكمل بعد ذلك فيغسل رجله اليسرى. قالوا مراعاة الترتيب، فيتيمم له عند غسله لو كان صحيحا إذا وصل إلى موضعه. ومراعاة الموالاة، فيعيد غسل الصحيح عند كل تيمم، يعني لابد أن يراعي الموالاة. قالوا فلو كان لما وصل إلى موضع الجرح هذا وانشغل بالتيمم وإحضار التراب وحصل أنه جف رأسه، شو يسوي؟ يعيد. فقالوا يراعي الترتيب ويراعي الموالاة، بخلاف غسل الجنابة فلا ترتيب فيه ولا موالاة. إذا تيمم لأجل جنابه فإن أصلا غسل الجنابة ليس فيه ترتيب ولا موالاة، فكذلك التيمم لها ليس فيه ترتيب ولا موالاة. طبعا هناك قول ثاني انتصر له شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، ورأى أن إدخال يعني أو الفصل بين أعضاء الوضوء بالتيمم بدعة. يقول شيخ الإسلام، يقول الفصل بين أعضاء الوضوء بتيمم بدعة، واستدلوا قالوا بأن التيمم طهارة مفردة فلا يجب الترتيب بينها وبين الطهارة الأخرى، وقياسا على ما لو كان الجريح جنبا. قالوا ولما فيه من الحرج المنتفي شرعا. وهذا القول أيضا مال إليه ابن قدامة، وإن كان لم يظهر ترجيحه بشكل قوي في المغني. وذكر المرداوي رحمه الله في كتابه تصحيح الفروع أن هذا هو المذهب، أن المذهب القول الثاني أن ما يدخل التيمم عند غسله لأعضاء الوضوء. تفضل شيخ. ويجب على من علم الماء إذا دخل وقت الصلاة طلب الماء في رحله بأن يفتش من رحله ما يمكن أن يكون فيه، وفي قربه بأن ينظر وراءه وأمامه وعن يمينه وعن شماله، فإن رأى ما يشك معه في الماء قصده فاستبرأ ويطلبه من رفيقه، فإن تيمم قبل طلبه لم يصح ما لم يتحقق عدمه. ويلزمه أيضا طلبه بدلالة ثقة إذا كان قريبا عرفا ولم يخف فوت وقت ولو المختار أو رفقة أو على نفسه أو ماله. نعم، ذكر هنا اللي اعتبرناه من الشروط اللي هو طلب الماء. نحن ذكرنا الشروط 5، وذكرنا أن سيذكر المصنف أثناء المسائل بقية الشروط. وذكر في البداية قال يشترط شرطان، فذكر دخول الوقت وعدم الماء. ذكر هنا شرط طلب الماء، سيذكر بعد قليل شرط التراب، سيذكر في آخر الباب شرط النية. قال هنا ويجب على من عدم الماء إذا دخل وقت الصلاة. طبعا لاحظ أنه قال متى يطلب الماء. طبعا هنا يطلب الماء إذا دخل وقت الصلاة. طلب الماء قالوا لأن الله يقول فلم تجدوا ماء، فيلزمه الطلب، ولا يقال لمن لم يجد إلا لمن طلب، ولا يقال لم يجد إلا لمن طلب. نعم. في رحله بأن يفتش من رحله ما يمكن أن يكون فيه. ومعنى قوله يفتش ما يمكن أن يكون فيه، يقول إذا كان عنده في أثاثه ومتاعه ورحله شيء ما يمكن يكون الماء فيه ما يلزمه تفتيشه، إنما يفتش من رحله وأثاثه ومتاعه ما يمكن يكون مظنة وجود الماء. وفي قربه بأن ينظر وراءه وأمامه وعن يمينه وعن شماله. طيب ما حد القرب هذا؟ العرف، وبعضهم حده بميل، قالوا الميل فأقل قريب، وما زاد عنه فهو بعيد. قال فإن رأى ما يشك معه في الماء قصده فاستبرأ. فإن رأى ما يشك معه في الماء كيف؟ أيوة، منطقة مخضرة مثلا يعني من الطيور تنزل على هذا الماء، أو وايت أو نحوه. نعم، فيذهب إليه ويستبرئه. قال ويطلبه من رفيقه. ويطلبه من رفيقه، هذه المسألة استشكل بها على المذهب تقريرهم، أنهم قالوا قبل قليل لا يطلبه، لا يأخذه على سبيل الهبة، صح؟ لماذا؟ قالوا للمنة. هنا قال ويطلبه من رفيقه. كيف نوجهها؟ أحسنت، أي نعم، هذا ذكره. قالوا إن الرفيق يصير بينك بينه موانع، يعني ما في أصلا منه، فقصد، ولذلك عبروا بهذا اللفظ من رفيقه
حتى لأنه ليس هناك بينك وبينه منة في العادة. فإن تيمم قبل طلبه لم يصح ما لم يتحقق عدمه. بنى هذه المسألة على اعتبار أن الطلب شرط، قال فإذا تيمم قبل أن يطلب ويتحقق من الماء فإن تيممه باطل. ما لم يتحقق عدمه يفهم منها أنه إذا تحقق انعدام الماء ما يحتاج يطلب. واحد حبسوه في غرفة ولا عنده أحد ولا عنده مويه، واضح؟ فمثل هذا ليس لديه أو ليس هناك مبرر للطلب، وسنذكر صور هذه المسائل وحالاتها. قال ويلزمه أيضا طلبه بدلالة ثقة. الثقة قالوا معناها العدل الضابط. إذا كان قريبا عرفا ولم يخف فوت وقت ولو المختار أو رفقة أو على نفسه أو ماله. يقول يلزمه الطلب بدلالة الثقة تفضل بثلاثة قيود: إذا كان قريبا عرفا، وثانيا إذا كان لا يخاف فوت الوقت حتى لو كان المختار، والثالث إذا لم يقع فيه أو لم يقع منه خوف على رفقته أو نفسه أو ماله. طيب قال ولو المختار. طبعا هنا يفهم أن هناك خلاف، أن المعتبر هنا خوف فوت وقت الضرورة وليس وقت الاختيار، لأن سيأتينا في أوقات الصلاة أن المذهب يرى أن هناك من الصلوات ما له وقت اختيار ووقت اضطرار، فوقت ما له وقتان يعني اختيار واضطرار. فمثلا عندهم العصر والعشاء عندهم أن لها وقتان اختيار واضطرار، وما أدري في المغرب طبعا في رواية في المذهب أن هناك أيضا لها وقت اختيار واضطرار، لكن لا أظنها ذكرها هنا في الروم. أو ماله، يعني لو خاف أنه إذا طلب الماء على نفسه من أسد أو سبع أو نحوه فإنه يرخص له في ذلك. تفضل. ولا يتيمم لخوف فوت جنازة ولا وقت فرض إلا إذا وصل مسافر إلى ماء وقد ضاق الوقت، أو علم أن النوبة لا تصل إليه إلا بعده، أو علمه قريبا وخاف فوت الوقت إن قصده. ومن باع الماء أو وهبه بعد دخول الوقت ولم يترك ما يتطهر به حرم ولم يصح العقد، ثم إن تيمم وصلى لم يعد إن عجز عن رده. طيب ذكرنا في العدم وطلب الماء هنا طبعا ذكرنا أحوال نسيت ما أفصلها. الصورة الأولى اللي ذكرناها أن يتحقق عدم الماء، فهنا قلنا لا يلزمه الطلب. الصورة الثانية أن يغلب على ظنه عدم وجود الماء، فعلى المذهب يلزمه الطلب. الصورة الثالثة أن يغلب على ظنه وجود الماء فيلزمه. والصورة الرابعة أن يشك هل الماء موجود أو ليس بموجود فيجب عليه الطلب. فهم أوجبوا الطلب في 3 صور: حال غلبة الظن وحال الشك. فهنا أعملوا قاعدة أهل الأصول في غلبة الظن وفي الشك اللي هو التردد بين أمرين، وإنما استثنوا صورة واحدة لا يلزمه فيها الطلب إذا تحقق عدم وجود الماء. قال هنا ولا يتيمم. طبعا الصورة السابقة الكلام فيها حتى نفرق بينها وبين مسائل سيذكرها الآن. الصور السابقة ليس لديه ماء، هو يطلب الماء. هنا قال لا يتيمم، يعني لا يتيمم مع وجود الماء. أحسنت. ولا يتيمم الكلام في الصور هذه مع وجود الماء لخوف فوت جنازة. يقول الجنازة موجودة وأخاف أني إذا رحت أتوضأ تفوت الجنازة، والمقصود بفوتها اللي هو أن تكون مع الإمام، يعني صلاته مع الإمام. فقالوا لا يتيمم لخوف فوت الجنازة. لماذا؟ أولا لأنها فرض كفاية، وإذا قام بها البعض سقط الإثم عن الباقي. وثانيا لأنه الماء موجود، وأيضا الجنازة يمكن الصلاة عليها بعد ذلك، وبالتالي فلا يتحقق فيها هذا الأمر. قال ولا وقت فرض، يعني ولا خوف فوت وقت فرض، يعني لا يتيمم إذا وجد الماء إذا كان خائفا أن يفوت وقت الفرض، إلا إذا وصل مسافر إلى ماء وقد ضاق الوقت، أو علم أن النوبة لا تصل إليه إلا بعده، أو علمه قريبا وخاف فوت الوقت إن قصده. طبعا خوف فوت وقت الفرض ويرى أنه أيضا لا يتيمم لأجل خوف
فوت الوقت ويقول يلزمه أن يتوضأ، ما دام الماء عنده يتوضأ. وقالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم، دليلهم في هذه المسألة أن النبي صلى الله عليه وسلم لما فاتتهم صلاة الفجر ولم يوقظهم إلا حر الشمس تقدم إلى مكان آخر وتوضأ وأمر بلالا أن يؤذن وصلى السنة الراتبة. طبعا قد يحتج بأن هذا الدليل بعد خروج الوقت، لكن ورد في بعض أظن كتب السيرة وكذا أن هذا الوقت كان يمكن أن يتداركوا لو تيمموا، يعني كان يمكن يتداركوا الوقت لو تيمموا، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يلجأ إلى ذلك، وإنما آثر أن يخرج الوقت وأن يتوضأ بالماء وأن يصلي صلاة تامة. استثنى 3 صور كلها تتعلق بالمسافر وليست بالمقيم، ولذلك تجد أنهم رخصوا في هذه الصور ال3 لأن المسافر دائما موضع ترخيص، فقال إلا إذا وصل مسافر إلى ماء وقد ضاق الوقت. ما دام أنه وصل إلى الماء والوقت ضيق قالوا هنا يتيمم. ثانيا إذا علم أن النوبة لا تصل إليه إلا بعده. إيش معنى النوبة؟ أيوة، وبعضهم يقول النوبة معناها الجماعة التي تأتي بالماء، يعني هم يجيبون المويه ذول ما تصله النوبة هذه اللي بتجيب له المويه إلا بعد خروج الوقت. أو علمه قريبا وخاف فوت الوقت إن قصده. علمه يعني علم إيش؟ أيوة، علم الماء أنه قريب، مكانه قريب، ولكنه يخشى أنه إن قصده خرج الوقت. فيجمع هذه الصور ال3 ويجمع الاستثناء فيها أن هذه الصور ال3 تتعلق بمن؟ بالمسافر دون المقيم. قال ومن باع الماء أو وهبه بعد دخول الوقت ولم يترك ما يتطهر به. شخص كان عنده ماء ثم باعه بعد أن دخل الوقت، يفهم منه أنه لو باعه قبل دخول الوقت فلا إشكال، ولم يترك ما يتطهر به. يفهم منه أنه لو باعه بعد دخول الوقت وترك له ما يتطهر به فأيضا عمله صحيح. إذا ما هي المسألة التي ترتب عليها الأحكام؟ إذا باعه بعد دخول الوقت ولم يترك ما يتطهر به ترتب عليه 3 أحكام. حرم هذا الفعل تكليفا، يعني حكم تكليفي، ولم يصح العقد. والثالث الحكم وش هو؟ لا، أيوة، يلزمه استرداد يلزمه استرداد الماء، يرجع يأخذ الماء ويرجع الثمن. قال حرم ولم يصح العقد ولزمه استرداده، فيسترد المشتري ثمنه ويسترد البائع الماء. قال ثم إن تيمم وصلى لم يعد إن عجز عن رده. إن عجز عن رده تفهم منه الحكم الثالث اللي ذكرنا، فيفهم منه الآن يقول لو تيمم وصلى فننظر إن كان يمكنه رد الماء وأخذه فتيممه باطل وصلاته باطل، وأما إذا كان عاجزا عن رده فإن تيممه صحيح وصلاته صحيح. تفضل. فإن كان قادرا على الماء لكن نسي قدرته عليه أو جهله بمنظر يمكن استعماله وتيمم وصلى أعاد، لأن النسيان لا يخرجه عن كونه واجدا. وأما من ضل عن رحله وبه الماء وقد طلبه أو ضل عن موضع بئر كان يعرفها وتيمم وصلى فلا إعادة عليه، لأنه حال تيممه لم يكن واجدا للماء. يقول إن كان قادرا على الماء يعني عنده ماء ولكن نسي قدرته عليه، يعني نسي أصلا عنده ماء وراح تيمم ثم تذكر بعد ذلك أن الماء موجود معه، فما الحكم؟ يعيد صلاته. قالوا لماذا؟ قالوا قياسا على المحدث، فالمحدث عندنا لا يعذر بالنسيان. لو أن شخصا صلى وهو محدث ثم تذكر أنه صلى وهو محدث لكن نسي كونه محدثا، قالوا لا يعذر ويعيد صلاته، فهذا مثله. أو جهله بموضع يمكن استعماله. جهله، إيش الفرق بين نسيه وجهله؟ لم يدري أبدا. أيوة، نعم. والجهل هنا قيده بموضع يمكن استعماله، قالوا كرحله سيارة مثلا الآن أو نحوه، وصلى فإنه يعيد. قالوا لأن النسيان لا يخرجه عن كونه واجدا. ثم جاء بصورتين عكس هذه لا يلزمه الإعادة فيها. من ضل عن رحله وبه الماء وقد طلبه. واحد عنده سيارة وكانت السيارة
يعني في مكان مثلا في الصحراء ثم فارق السيارة والماء فيها ثم ضل عنها وقد طلبه، يعني اجتهد في طلب الماء، فإنه يتيمم لا بأس. قال أو ضل عن موضع بئر كان يعرفها، في موضع طريق بئر كان يعرفها ثم ضل عنها، لم يعد يعرف مكانها وطلب الماء، فإنه يجوز له أن يتيمم. لكن لاحظ أنهم يقيدون أنه مع كونه ضل موضع رحله أو ضل موضع البئر ونحوها لابد أن يطلب. هذا كله تفريع على شرط إيش؟ أن يطلب الماء اللي ذكر قبل قليل. تفضل. وإن نوى بتيممه أحداثا متنوعة توجب وضوءا أو غسلا أجزأه عن الجميع، وكذا لو نوى أحدها أو نوى بتيممه الحدثين ولا يكفي أحدهما عن الآخر، أو نوى بتيممه نجاسة على بدنه تضره إزالتها أو عدم ما يزيلها به، أو خاف بردا ولو حضرا مع عدم ما يسخن به الماء بعد تخفيفها ما أمكن وجوبا أجزاءه التيمم لها، لعموم جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، أو حبس في مصر فلم يصل للماء أو حبس عنه الماء فتيمم أجزاءه. نعم، ذكر هنا مسائل تتعلق بالنية. قال وإن نوى بتيممه أحداثا، وهذه مسألة مرت معنا سابقا، متنوعة توجب وضوءا أو غسلا أجزاءه عن الجميع، يعني هذه الأحداث منها ما يوجب الوضوء منها ما يوجب الغسل، فإذا تيمم فإنه يجزئه عن الجميع. وكذا لو نوى أحدها، نوى أحد إيش؟ هذه الأحداث، أو نوى بتيممه الحدثين الأصغر والأكبر. وقالوا أنه كان هناك خلاف متقدم بين الصحابة رضي الله عنهم في إجزاء التيمم عن الحدث الأكبر، فكان بعض الصحابة لا يرى أن التيمم يقع عن الحدث الأكبر وإنما يكون عن الحدث الأصغر، ولكن استقر الخلاف أو استقر الإجماع على أن التيمم يجزي عن الحدثين. قال ولا يكفي أحدهما عن الآخر، ولا يكفي أحدهما، يعني لو نوى بتيممه الحدث الأكبر لا يكفيه عن الأصغر، والأصغر لا يكفيه عن الأكبر. أو نوى بتيممه نجاسة على بدنه تضره إزالتها أو عدم ما يزيلها به. هذه مسألة ذكرناها، وهي مسائل فقهاء الحنابلة أنهم يجيزون التيمم لأجل النجاسة على البدن، فيقول إذا نوى بتيممه نجاسة على بدنه تضره إزالتها وليس هناك ما يزيلها به فإنه يجزيه التيمم، طبعا سيذكر بعد قليل. طبعا مفهوم نجاسة على بدنه أنها إذا كانت على ثوبه أو بقعته فلا. أو خاف بردا، يعني خاف إذا استعمل الماء خاف برد الماء ولو حضرا مع عدم ما يسخن به الماء، هذا قيد أن لا يكون لديه آلة لتسخين الماء، بعد تخفيفها ما أمكن وجوبا. تخفيف ماذا؟ النجاسة. يخفف النجاسة كيف؟ أيوة، قالوا يمسحها ونحوه ثم يتيمم. فعلى المذهب يجوز التيمم عن النجاسة إذا كانت على البدن بعد تخفيفها ما أمكن وجوبا، يحكها بشيء ثم يتيمم. قال أو حبس في مصر فلم يصل للماء أو حبس عنه الماء فتيمم أجزأه، يعني هذه الصور المذكورة سابقا كلها إذا كان لديه أحداث توجب وضوءا أو غسلا وتيمم عنها أجزاءه، إذا نوى أحدها أجزاءه، إذا نوى الاثنين أجزاءه، وفهم منها أنه إذا نوى أحدها دون الآخر فإنه لا يجزئه. الصورة الرابعة إذا نوى بتيممه نجاسة على بدنه وكانت تضره إزالتها وانعدم ما يزيلها به أجزاءه التيمم. والصورة الخامسة إذا تيمم إذا كان بمصر محبوس، يعني بمكان محبوس ولم يصل الماء أو حبس عنه الماء فإنه يتيمم ونحوه. وأيضا إذا خاف بردا ذكرها قبله. فهذه تقريبا 5 أو 6 صور يجزئه فيها التيمم. تفضل. يجزاء التيمم. قال وكذا لو نوى أحدها، وقال بعدها ولا يكفي أحدهما عن الآخر. ما معنى؟ ولا يكفي أحدهما، أحد إيش؟ هو هناك ذكر قال وإن نوى بتيممه أحداثا متنوعة توجب وضوءا أو غسلا أجزأه عن الجميع.
نوى بالتيمم الأحداث المجتمعة هذه. قال وكذا لو نوى أحدها، لو نوى أحدها، يعني نوى أحد هذه الأحداث، قيده، يعني يقيد هذا بأن يكون هذا من الأحداث الكبرى ولا الصغرى؟ الكبرى. وبعضهم قيده هنا بالقيد اللي ذكرناه هناك، قال إذا لم يقيده بألا يرتفع غيره، بشرط ألا يقيده بألا يرتفع غيره. ما دام عنده أحداث فهذا الحدث ما دام نوى الحدث فإنه يرتفع. وفرقوا بين نية ارتفاع الحدث وبين نية اللي هي الآن إذا عنده حدث فنوى رفع الحدث، تختلف عن نية استباحة الصلاة. هذه ذكرناها سابقا، أن نية رفع الحدث تختلف عن نية استباحة الصلاة. فإذا نوى استباحة الصلاة، مثلا نوى استباحة الصلاة من الحدث الأكبر فلا يرتفع الأصغر، لكن إذا اتجهت النية إلى رفع الحدث ارتفع الأكبر والأصغر. اتضح الفرق الآن؟ أو عدم الماء أو التراب كمن حبس بمحل لا ماء به ولا تراب، وكذا من به قروح لا يستطيع معها لمس البشر في ماء ولا تراب، صلى الفرض فقط على حسب حاله، ولم يعد لأنه أتى بما أمر به فخرج من عهدته، ولا يزيد على ما يجزئ في الصلاة، فلا يقرأ زائدا على الفاتحة، ولا يسبح غير مرة، ولا يزيد في طمأنينة ركوع أو سجود وجلوس بين السجدتين، ولا على ما يجزئ في التشهدين، وتبطل صلاته بحدث ونحوه فيها، ولا يكون متطهرا بأحدهما. هذه مسألة فاقد الطهورين. يقول إن عدم عنده الماء والتراب، ليس لديه ماء ولا تراب، ومثل على ذلك حبس بمحل لا ماء به ولا تراب، وكذا من به قروح، اللي هو طبعا الصورة الأولى العجز أو العدم الحقيقي الحسي، والصورة الثانية الحكمي. به قروح لا يستطيع معها لمس البشرة بماء ولا تراب. ما هي الأحكام المترتبة على ذلك؟ ذكروا 5 أحكام. يصلي الفرض فقط على حسب حاله، ولا يعد، هذا الحكم الثاني، ليس عليه إعادة، وهذا من المفردات خلافا للجمهور من الحنفية والمالكية والشافعية، فإنهم يجبون عليه الإعادة ولو صلى. وثالثا لا يزيد على ما يجزئ في الصلاة، فيقتصر على الفاتحة وعلى التسبيح في الركوع والسجود مرة واحدة وبين السجدتين، وأيضا على ما يجزئ في التشهدين يقتصر عليها، ففي التشهد الأول يقتصر على قراءة التشهد، وفي الثاني التشهد والصلاة. رابعا تبطل صلاته بحدث ونحوه فيها، يعني لو افترضنا أنه أحدث أثناء صلاته فإن صلاته تبطل بهذا الحدث. لماذا؟ طيب أنتم الآن أصلا فاقد الطهورين، هو محدث أصلا، لماذا أبطلت صلاته؟ قالوا لأنه عاملناه معاملة الضرورة، فهذه صلاته صلاة ضرورة، فنخصها بأحكام من ضمنها هذه المسألة. ولأن الحدث أصلا يبطل الصلاة مطلقا، في سواء تقدمها طهارة أو لم يتقدمها طهارة. قال ولا يؤم متطهرا بأحدهما، يعني لو كان فاقد الطهورين 2 فلا يصح لأحدهما أن يؤم الآخر، فلا يصح لأحدهما أن يؤم الآخر. إذا كان العاجز عن الطهورين معه واحد متيمم أو متوضأ فيقول ما يؤم المتيمم. أحسنت، نعم صحيح. ولا يؤم متطهرا بأحدهما، أحسنت. لا يؤم متطهرا يعني الفاقد الطهورين لا يؤم من كان متطهرا إما بالطهارة المائية أو بالطهارة البدنية وهي التيمم. أحسنت، تفضل. ويجب التيمم بتراب، فلا يجوز التيمم برمل وجص ونحت الحجارة ونحوها. طهور فلا يجوز بتراب تيمم به لزوال طهوريته باستعماله، وإن تيمم جماعة من موضع واحد جاز، كما لو توضأوا من حوض يغترفون منه. ويعتبر أيضا أن يكون مباحا فلا يصح بتراب منصوب، وأن يكون غير محترف فلا يصح بما دق من خزف ونحوه، وأن يكون له غبار لقوله تعالى فامسكوا بوجوهكم وأيديكم منه. فلو تيمم على لبد أو ثوب أو بساط أو حصير أو حائط أو صخرة أو حيوان أو برضعته أو شجر أو خشب أو عك شعير ونحوه مما عليه غبار صح.
وإن اختلط التراب بذي غبار غيره كالنورة كماء خالطه طاهر. هذا اللي ذكرنا أن الشرط الرابع من شروط التيمم وهو التراب، وذكر في هذا التراب شروط، قال بتراب، هذا الشرط الأول، وأن يكون طهورا ومباحا وأن لا يكون محترقا وأن يكون له غبار، 5 شروط. قال بتراب فلا يجوز التيمم برمل وجص ونحت الحجارة، قالوا إلا إذا كانت الغلبة للتراب، يعني في هذه الأشياء في الرمل والجص ونحت الحجارة إن كانت الغلبة للتراب فإنها تعطى حكمه. واستدلوا على شرط التراب بقوله جل وعلا فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. قالوا هذا عائد على ماذا؟ فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه عائد على التراب. أيوه، فتيمموا صعيدا طيبا، والصعيد هو التراب عند المذهب، وبعضهم سيأتي أنه يقول الصعيد ما تصاعد على وجه الأرض، ولذلك يرخصون في التراب وما شاكله. قالوا ولحديث النبي صلى الله عليه وسلم وجعلت تربتها لنا طهورا، فنص على التربة، هذا دليل على اعتبار التراب. والقول الثاني أنه لا يشترط التراب بذاته، بل كل ما تصاعد على وجه الأرض، لأن الله قال فتيمموا صعيدا طيبا، ولحديث الصعيد الطيب وغيره، والصعيد ما تصاعد على وجه الأرض. الشرط الثاني أن يكون طهورا، فلا يجوز بتراب تيمم به. مفهوم هذا الكلام أن المذهب كما يرون أن الماء 3 أقسام، يرون أن التراب 3 أقسام، فالماء طهور وطاهر ونجس، والتراب طهور وطاهر ونجس. متى يحكم على التراب بأنه طاهر؟ إذا استعمل، ولذلك قال فلا يجوز بتراب تيمم به لزوال طهوريته باستعماله. ومعناه أن يكون تساقط من مستعمله، يعني هذا التراب استعمله شخص وتساقط هذا التراب منه. ولذلك ذكر مسألة هنا، لو تيمم جماعة من موضع واحد فما الحكم؟ يجوز، ولا يعتبر هذا مستعملا، إنما المستعمل ما تساقط من استعمال شخص له. قال ويعتبر أن يكون مباحا فلا يصح بمغصوب. واختلف في مسألة تراب المسجد، هل يجوز التيمم به ولا لا؟ ليش؟ لأنه وقف. ففي الفروع قالوا ويتجه أنه لا يجوز، صاحب الفروع اللي هو ابن مفلح. وأما المرداوي في الإنصاف فقال يجوز، لأنه ورد أن الصحابة تيمموا بتراب زمزم، وهي وقف على المسلمين كلهم. والشرط الرابع أن يكون غير محترق، فلا يصح بما دق من خزف ونحوه، لأنه يخرج عن مسمى التراب. والشرط الخامس أن يكون له غبار، لقوله جل وعلا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، وما لا غبار له لا يمسح بشيء منه. قال هنا فلو تيمم على لبد أو ثوب أو بساط أو حصير أو حائط أو صخرة أو حيوان أو برذعته أو شجر أو خشب أو عدل شعير. عدل شعير هذا إناء يوضع على الخيل والإبل، ونحوه مما عليه غبار صح، يعني لو الطاولة هذه عليها غبار يعني هذا الغبار متصاعد ونحوه فإنه يصح. فكل ما يوجد عليه غبار من هذه الأشياء يجوز أن يتيمم عليه. وإن اختلط التراب بذي غبار غيره كالنورة فكماء خالطه طاهر. وش حكم الماء الذي خالطه طاهر؟ أيوة، وإذا خرج عن مسماه فإنه، وإن كان يسيرا فإنه يبقى. هذا معنى. فالحكم للأغلب، فلو كان كثيرا فإنه لا يرفع الحدث، وإن كان يسيرا رفعه. تفضل. إيش وفروضه أي فروض التيمم مسح وجهه سوى ما تحت شعر ولو خفيفا، وداخل فم وأنف ويكره، ومسح يديه إلى كوعيه لقوله صلى الله عليه وسلم لعمار رضي الله عنه إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا، ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. متفق عليه. وكذا الترتيب بين مسح الوجه واليدين، والموالاة بينهما بأن لا يؤخر مسح اليدين بحيث يجف الوجه لو كان مغسولا، فهما فرضان في التيمم عن حدث أصغر لا عن حدث أكبر أو نجاسة ببدن، لأن التيمم مبني على طهارة الماء. هذه فروض التيمم. طبعا ذكر أنها 4 في الحدث الأصغر وفرضين في الحدث الأكبر. ففي الحدثين يشتركان في مسح الوجه واليدين.
وفي الحدث الأصغر يضاف لها الترتيب والموالاة، والترتيب والموالاة لا تشترط في الحدث الأكبر كما أنها لا تشترط في الغسل، فكذلك هنا. قال وفروضه مسح وجهه. طبعا قالوا ظاهر هذا وجوب تعميم المسح، تعميم الوجه بالمسح، وجوب تعميم الوجه بالمسح لقوله جل وعلا فامسحوا بوجوهكم. قال سوى ما تحت شعر ولو خفيفا وداخل فم وأنف، لأنه لم يرد أنه يمسح ولأنه يخشى تقديره أو يخشى تقديره. ومسح يديه إلى كوعيه. وش المقصود بالكوعين؟ كوعيه يعني الكوع والكرسوع، وهذا من باب التغليب كما تقول القمران والوالدان ونحوه. ومسح يديه إلى كوعيه يعني كوع والكرسوع. ثم ذكر الحديث المعروف في هذه المسألة، ثم قال وكذا الترتيب بين مسح الوجه واليدين. قالوا لأن الآية دلت على الترتيب، وفعل النبي صلى الله عليه وسلم يدل على ذلك أيضا. والموالاة بينهما. ثم ضبط الموالاة في المسح كضابطها في الغسل أو في الوضوء بألا يؤخر مسح اليدين، كضابطها في الوضوء بألا يؤخر مسح اليدين. هناك ذكرنا بألا يؤخر غسل اليدين بحيث يجف الوجه لو كان مغسولا في زمن معتدل. ثم قال فهما فرضان في التيمم عن حدث أصغر. فهما يعني الترتيب والموالاة، لا عن حدث أكبر أو نجاسة ببدن، فلا يشترط فيها ترتيب ولا موالاة. تفضل. وتشترط النية لما يتيمم له كصلاة أو طواف أو غيرهما من حدث أو غيره كنجاسة على بدنه، فينوي استباحة الصلاة من الجنابة والحدث إن كان أحدهما أو عن غسل بعض بدنه الجريح أو نحوه، لأنها طهارة ضرورة فلم ترفع الحدث فلا بد من التبيين تقوية لضعفه. فلو نوى رفع الحدث لم يصح، فإن نوى أحدها أي الحدث الأصغر أو الأكبر أو النجاسة بالبدن لم يجزئه عن الآخر، لأنها أسباب مختلفة، ولحديث وإنما لكل امرئ ما نوى، وإن نوى جميعها جاز للخبر، وكل واحد يدخل في العموم فيكون منويا. وإن نوى بتيممه نفلا لم يصل به فرضا، لأنه ليس بمنوي وخالف طهارة الماء لأنها ترفع الحدث. أو نوى استباحة الصلاة وأطلق فلم يعين فرضا ولا نفلا لم يصل به فرضا ولو على الكفاية ولا نذرا لأنه لم ينوي، وكذا الطواف. وإن نواه أن نوى استباحة فرض صلى كل وقته فروضا ونوافل، فمن نوى شيئا استباحه ومثله ودونه، فأعلاه فرض عين فنذر ففرض كفاية فصلاة نافلة فطواف نفل فمس مصحف فقراءة القرآن فلبث بنفسه. جميل. هذا الشرط الخامس من شروط التيمم وهو النية، والفتوحي في المنتهى اعتبره فرضا ضمه إلى الفروض، جعل الفروض 5، ولكن هنا ذكرنا أنه شرط. وتشترط النية لما يتيمم له كصلاة أو طواف أو غيرهما من حدث أو غيره. من حدث أو غيره يعني اللي ذكرناه نجاسة على البدن. قال فينوي استباحة الصلاة، وهذا قيد مهم، ولذلك سيأتي بعد قليل يقول لو نوى رفع الحدث فلا يصح تيممه. لماذا؟ لأن التيمم مبيح وليس برافع. قال فينوي استباحة الصلاة من الجنابة والحدث إن كان يعني إن حصل لهم الجنابة والحدث أو أحدهما أو عن غسل بعض بدنه الجريح أو نحوه. يعني يقول قد يحصل أنه يجتمع عنده الجنابة والحدث، يعني الجنابة الكبرى والحدث الأصغر، وقد يحصل أحدهما، وقد يحصل أنه يتيمم لأجل ماذا؟ موضع جريح في بدنه اللي ذكرناه أنه يتيمم له إذا وصله. قال لأنها طهارة ضرورة فلم ترفع الحدث فلا بد من التعيين تقوية لضعفه، يعني لا بد أن يعين هذا الذي سيستبيح الصلاة لأجله. قال فلو نوى رفع الحدث لم يصح، لأنه لا بد أن ينوي الاستباحة ولا ينوي الرفع، هذا معنى. فإن نوى أحدها أي الحدث الأصغر أو الأكبر أو النجاسة بالبدن لم يجزيه عن الآخر، وهذا يمكن أشرنا له قبل قليل، لأنها أسباب مختلفة، ولحديث وإنما لكل امرئ ما نوى. وإن نوى جميعها يعني هل يجوز أن ينويها جميع؟ نعم،
من الحدث الأكبر والأصغر والنجاسة على البدن. للخبر وكل واحد يدخل في العموم فيكون منويا، يعني كل واحد من هذه الثلاثة يدخل ويعتبر نوي بهذا. وإن نوى بتيممه نفلا لم يصلي به فرضا، وهذا من باب أولى إذا كان أصلا يقولون إذا نوى الحدث الأصغر لا يرتفع الحدث الأكبر، فإذا نوى النافلة لا يستبيح الفريضة. وخالف طهارة الماء لأنها ترفع الحدث. هذه إشارة من المصنف رحمه الله إلى أنه مبيح في هذا الموضع. قال أو نوى استباحة الصلاة وأطلق فلم يعين فرضا ولا نفلا. هناك لما قلنا إذا نوى استباحة الصلاة في الغسل وأطلق، قلنا قبل قليل يجوز ولا ما يجوز؟ يرتفع. هنا لا، لم يصلي به فرضا ولو على الكفاية ولا نذرا لأنه لم ينوي. وكذا الطواف. طيب ايش يسوي؟ أحسنت، يحمل على الأدنى وهو النفل ليش؟ المطلق. وإن نوى استباحة فرض صلى كل وقته فروضا ونوافل. إذا نوى استباحة الفرض يعني مثل نوى استباحة فرض صلاة الظهر، فيجوز أن يصلي الظهر ونافلة الظهر ونفل مطلق الساعة 2 وهكذا. قال فمن نوى شيئا، هذا ضابط، استباحه ومثله ودونه. من نوى شيئا كصلاة الظهر استباحه ومثله ودونه. إيش اللي مثله؟ النذر في الوقت، وليس المقصود صلاة العصر لأنهم يقيدونها أنها صلاة تنتهي أصلا، يعني تيممه ينتهي بخروج وقت الظهر ويلزم تيمم جديد للوقت العصر. ودونه كصلاة الجنازة لأنها فرض كفاية بخلاف النذر فهو واجب، والنوافل والطواف ونحوها. ثم تكلم هنا عن ترتيب لما يتيمم له. قال فأعلاه فرض عين فنذر، ففرض كفاية، فصلاة نافلة، فطواف نفل، فمس مصحف، فقراءة قرآن، فلبث بمسجد. يعني هذه الأشياء يجوز لها التيمم كلها ولكنها بهذا الترتيب. طيب بقي عندنا طواف الفرض، ما ذكره، وين نضعه؟ قبل طواف النفل. أحسنت، قالوا موضعه قبل طواف النفل. تفضل. استباحة اللبث في المسجد، نعم، إذا كان عليه حدث أكبر. ذكرنا حكم التيمم للحدث الأكبر، حكم التيمم لللبث في المسجد. طبعا اللبث في المسجد أصلا إنما يعني يمنع منه المحدث حدثا أكبر. فذكرنا سابقا أنه إذا كان الماء داخل المسجد فإنه يتيمم، وكان يتوقع أنه ينتظر كثيرا للحصول على الماء، فإنه يتيمم هنا لأجل الحصول على الماء. وأما إن كان ليس هناك ماء لا داخل المسجد ولا خارجه وإنما يريد اللبث في المسجد، فالحنابلة وش يقولون؟ يقولون يجوز بدون تيمم. نعم. ويبطل التيمم مطلقا بخروج الوقت أو دخوله، ولو كان التيمم لغير صلاة ما لم يكن في صلاة جمعة، أو نوى الجمع في وقت ثانية من يباح له، فلا يبطل تيممه بخروج وقت الأولى، لأن الوقتين صارا كالوقت الواحد في حقه. ويبطل التيمم عن حدث أصغر بمبطلات الوضوء، وعن حدث أكبر بموجباته، لأن البدل له حكم المبدل، وإن كان لحيض أو نفاس لم يبطل بحدث غيرهما. ويبطل التيمم أيضا بوجود الماء المقدور على استعماله بلا ضرر إن كان تيمم لعدمه، وإلا فبزوال مبيح من مرض ونحوه، ولو في الصلاة فيتطهر ويستأنفها، لا إن وجد ذلك بعدها فلا تجب إعادتها. وكذا الطواف، ويغسل ميت ولو صلي عليه وتعاد. نعم، ذكر هنا مبطلات التيمم. قال خروج الوقت، كما أنهم يعتبرون أن من شروطه دخول الوقت، فإن خروج الوقت هو مبطل له. ولو كان التيمم لغير صلاة. كيف ولو كان التيمم لغير صلاة؟ أيوة، لمس المصحف، تيمم لمس المصحف،
مثلا مس المصحف يكون في درجة إيش؟ أيوة، ويكون في درجة التيمم للصلاة، فبالتالي إذا خرج وقت الظهر فإنه يخرج، يعني يبطل تيممه ويجب عليه أن يتيمم من جديد لأجل صلاة العصر. استثنى هنا قال: ما لم يكن في صلاة جمعة أو نوى الجمع في وقت ثانية من يباح له فلا يبطل تيممه بخروج وقت الأولى. صلاة الجمعة قالوا لو تيمم الآن، لو كان صلاة الجمعة ستفوت، طبعا كيف تفوت صلاة الجمعة؟ ها؟ أيوة، يعني تؤدى مع الإمام، صح؟ وعلى المذهب أنها تدرك بإدراك ركعة ولا بإدراك أي جزء؟ بإدراك ركعة. فهنا لو افترضنا أن صلاة الجمعة أخرت، فالآن أدرك منها شيئا يسيرا، يعني مثلا أدرك منها من وقت صلاة الجمعة اللي هو وقت صلاة الظهر، أدرك جزءا ثم خرج إلى وقت العصر، فإدراكه لهذا الجزء يعتبر مدركا لصلاة الجمعة، ويعتبر أن تيممه لم يبطل بدخول وقت العصر، لم يبطل تيممه. قال: أو نوى الجمع في وقت ثانية من يباح له، يعني شخص يجوز له الجمع في وقت الثانية، فهنا التيمم لا يعتبر، يعني هو سيجمع صلاتين، الأولى والثانية. هل نقول إذا جمعت الأولى وبدأت في الثانية بطل تيممك؟ لا، لأن الصلاتين المجموعتين يعتبر وقتهما واحد. نعم، هذا المبطل الأول خروج الوقت أو دخوله. قال: الثاني مبطلات الوضوء، والثالث موجبات الغسل اللي عبر عنها عن حدث أصغر وعن حدث أكبر، لأن البدل له حكم المبدل. وقالوا هذه المسألة تثبت القياس في العبادات، فهو هنا قاس. وقالوا أن القياس في العبادات وارد، ذكرناه يمكن سابقا، لا يجوز القياس في أصل العبادة، لكن يجوز في شروطها وأوصافها وبعض أحكامها ونحوه. قال: وإن كان لحيض أو نفاس لم يبطل بحدث غيرهما. ثم ذكر: ويبطل التيمم أيضا بوجود الماء المقدور على استعماله بلا ضرر إن كان تيمم لعدمه، وإلا فبزوال مبيح، يعني بوجود الماء إذا كان المبرر أن الماء منعدم فوجد، أو كان الماء موجود لكن كان عنده عذر فزال هذا العذر، وبالتالي يبطل التيمم بوجود الماء لعادمه وزوال العذر لغيره. قال: ولو في الصلاة. مفهومها الآن أن الماء إما أن يجده قبل الصلاة، فهذا بالاتفاق يجب عليه أن يستعمله، وإما أن يجده بعد الصلاة، فما الحكم؟ صلاته صحيحة وتيممه صحيح. إذا وجده في أثناء الصلاة المذهب يقول إيش؟ يبطل تيممه وتبطل صلاته ويجب أن يخرج منها، لحديث: إذا وجد الماء فليتق الله وليمسه بشرته وفي لفظ فأمسه جلدك. قال: لا إن وجد ذلك بعدها ذكرناه. وكذا الطواف، يعني الطواف حكمه حكم الصلاة كذلك. ويغسل ميت ولو صلي عليه وتعاد، ويغسل ميت ولو صلي عليه وتعاد إيش؟ الصلاة عليه، وتعاد الصلاة عليه. نعم، أحسن، تفضل. والتيمم آخر الوقت المختار لراجل الماء أو العالم وجوده، ولمن استوى عنده الأمران أولى، لقول علي رضي الله عنه في الجنب: يتلوم ما بينه وبين آخر الوقت، فإن وجد الماء وإلا تيمم. يقول هنا التيمم نجعله في آخر الوقت المختار لراجل الماء أو العالم وجوده، لمن كان يتوقع الماء أو لمن كان يعلم بوجود الماء، ولكن مثلا الماء بعيد عنه، يعلم أنه موجود لكن يحتاج وقت حتى يصل إليه. ولمن استوى عنده الأمران أولى، ولمن استوى عنده الأمران اللي هم وجود الماء وعدم الماء، لأن ذكرنا سابقا لما ذكرنا الحالات قلنا إذا غلب على ظنه عدم وجود الماء أو غلب على ظنه وجود الماء أو استوى عنده الأمران فإنه يطلبه، صح؟ وإنما لا يطلبه في حالة إذا تحقق عدم وجوده، فهذه تفرع عليها أيضا. تفضل. وصفته أي كيفية التيمم أن ينوي كما تقدم ثم يسمي فيقول بسم الله وهي هناك وضوء، ويضرب التراب بيديه مفرجتي الأصابع ليصل التراب إلى ما بينها بعد نزع نحو خاتم ضربة واحدة. ولو كان وش حكم نزع الخاتم هنا؟ واجب، بخلاف المسألة اللي ذكرناها في الغسل.
اعتبرنا الخاتم نفسه إن كان واسعا أو ضيقا. هنا قالوا الواجب. لماذا؟ لأن الماء سلس ويجري بخلاف التراب. نعم. ولو كان التراب ناعما فوضع يديه عليه وعلق بهما أجزاء. يقول لو كان التراب ناعم فبمجرد أن وضعه عليه علق التراب به فإنه يجزئ، لأن قال صفته أن يضرب، يريد يقول الآن واحد ما ضرب إنما وضع يجزئه ولا ما يجزئه إذا كان التراب ناعما. نعم. ويمسح وجهه بباطنها أي باطن أصابعه، ويمسح كفيه براحتيه استحبابا. فلو يمسح وجهه بباطن أصابعه. طيب والكفين؟ قال ويمسح كفيه براحتيه. كيف؟ السؤال كيف يمسح وجه كفيه براحتيه؟ أيوة، أن بعضهم يتوقع أنه يمسح كذا، يعني وجدت أن بعضهم حتى كنت أدرس في الجامعة فقالوا كذا، قلت لا ما هو كذا. وجهه يمسح كفيه براحته. هل يمرها بالشكل هذا الكف بالراحة ولا يمرها بهذه؟ يعني الأمر فيه واسع إن شاء الله. فلو مسح وجهه بيمينه ويمينه بيساره أو عكس صح. فلو مسح وجهه بيمينه ويمينه بيساره أو عكس فالأمر هذا كله لا إشكال فيه واسع. نعم. واستيعاب الوجه والكفين واجب سوى ما يشق وصول التراب إليه. ذكرنا هذا سابقا، لأن الله قال فامسحوا بوجوهكم، قالوا الآية تدل على الاستيعاب، والباء هنا كما ذكرنا أنها تفيد الإلصاق فهي كذلك هنا، فلا بد من الاستيعاب. ويخلل أصابعه ليصل التراب إلى ما بينها. يخلل الأصابع إذا مر بها هكذا فيخلل، وإذا مر بها هكذا فيخلل. نعم. ولو تيمم بخرقة أو غيرها جاز. إيش المقصود بيتيمم بخرقة؟ أيوة، قالوا يضرب بالخرقة الأرض فيعلق فيها التراب ثم يتيمم بها. نعم. ولو نوى صمد للريح حتى عمت محل الفرض بالتراب أو أمره عليه ومسحه به صح، لا إن سكته بلا تصميد فمسحه به. يقول إذا صمد للتراب، يعني يقول في هذه الصورة لابد أن ينوي ويصمد، يعني يواجه التراب، فإذا نوى وصمد للتراب وعلق به التراب فإنه يجزئه. قال لا إن سفته بلا تصميد، يعني سفته الرياح دون تصميد منه. طبعا التصميد معناه أن توافر فيه قصد النية والفعل نفسه، يعني النية والفعل نفسه. نقف هنا والله أعلم، وصلى الله على محمد. إن شاء الله قبل الإجازة ننهي كتاب الطهارة، بحيث أن بعد الإجازة نبدأ في كتاب الصلاة.